من هؤلاء جماعة عورف على تسميتها بالسرورية، وهي أو هو التيار أو الجماعة التي أخذت من الإخوان تصورهم الفكري والسياسي وأسلوبهم التنظيمي والحركي، هذا من الإخوان، وأخذت أو حاولت أن تأخذ من السلفية التقليدية سيماء العلم الديني ووقار الفقيه والاستشهاد بالنصوص التراثية العديدة، عوض أسلوب سيد قطب وفتحي يكن اللبناني فرضا اللي هم من مثقفي الإخوان. هذا الأسلوب كان ضعيف الصلة بلغة التراث وأساليب الفقهاء الأولين. هذا مزيج جديد مع السرورية، لبس عباءة السلفي فوق بدلة الإخواني، فخرج منه خلطة متفجرة مستعصية توهم المنتمي لها بحيازة الدين والدنيا، الأصالة والمعاصرة، المنهج الإخواني مزروعا في الحقل السلفي. رائد هذه الخلطة الجديدة ورمزها هو إخواني سوري، وفد للسعودية قبل عقود من السنين مدرسا لمادة الحساب في الظاهر، وزارعا للتنظيم بوصفته الجديدة في الباطن، ثم ذهب إلى الكويت ثم بريطانيا ثم الأردن ثم قطر، آخر محطة معلومة له هو محمد سرور بن نايف زين العابدين، أو محمد سرور كما يعرف اختصارا. هو شخصية مهمة جدا فيما نراه اليوم من نموذج سائد في النشطاء الإسلاميين، خاصة في دول الخليج وكثير من بقاع العالم الإسلامي. حتى هذه الهوية هي الهوية المنشطرة بين طربوش حسن البنا أو بدلة الإخوان وبين عمامة ابن تيمية وعباءته كما يحاولون. محمد سرور زين العابدين هو من إقليم حوران في سوريا، انتمى في بدايته إلى تنظيم الإخوان المسلمين، إلا أنه شق عنهم بعدما وقعت خلافات بينه وبين قيادات الجماعة في سوريا آنذاك، نتيجة اختلافات في وجهات النظر والرغبة لدى سرور في تأصيل مبادئ جديدة، فيما تشير التقارير أخرى إلى أنه انفصل عن الجماعة بعد نكبة الإخوان في الستينات التي تمثلت في الضغوط الأمنية عليهم. حينها قدم إلى السعودية مدرس مع أمواج غيره، ليس هو لوحده، مدرسا في المعهد العلمي في بريدة ثم الأحساء ثم الكويت، ودرس مجموعة من تلامذته الذين سيصبحون لاحقا حجر الزاوية فيما عرف بالتيار الصحوي في السعودية، الذي كان من أبرز محطاته هذا التيار السياسية حرب تحرير الكويت عام 1991، حيث عبأ هؤلاء وقادتهم قادة الصحويين المجتمع السعودي بالتوتر باسم الدين. بالنسبة لسرور بعد الكويت استقر المقام به في بريطانيا، وهناك في برمنغهام أسس مركز شهير اسمه مركز دراسات السنة النبوية، كانت مظلته وواجهته البحثية. عن هذا المركز انطلقت المجلة الشهيرة المسماة بمجلة السنة، وأصبح لها شأن كبير بعد حرب الخليج الثانية، حرب تحرير الكويت عام 91، وصاغت الموقف السياسي للمحازبين له، ووضعت لهم التحليلات والتصورات، رسمت لهم كيف يفكرون سياسيا وكيف يتعاطون مع الأحداث في السعودية تحديدا التي كانت مسرحا للتحالف الدولي. كانت هذه المجلة أشبه بنشرة تعبوية بنكهة سيد قطب الثورية الدينية. من حسن حظنا أن هذا الرجل ما زال على قيد الحياة، هذا الرجل المتكتم على دوره التنظيمي للتيار الجديد في السعودية ودول الخليج، باح ومن على منبر محب له بطرف من حكايته المثيرة. لكني وأنا صغير عشت بالإخوان، فعمري وتاريخي بالإخوان، فليس من السهل على الإنسان أن يترك الإخوان. انتقلنا إلى مكان خاصة المعاهد العلمية، فيها دعوة، فيها دعاة، فيها مناهج إسلامية، فيها أشياء كذا. كذلك الإخوان، أنا كنت أعيش في الإخوان بسوريا، صحيح كان يأتينا إخوان من الأردن ومن فلسطين ومن لبنان ومن غزة ومن أماكن أخرى، لكن أيضا أنا أصبحت في وضع جديد الآن، أتيح لي ألتقي مع إخوان البلاد العربية. الأمر لم يكن مجرد وجهة نظر ثقافية أو حتى مجرد اجتهاد فقهي، رغم أنه لا فقه هنا بل نتحدث عن نشاط سياسي بحت. الأمر كان عملا يحتفي بالتنظيم والعمل التنظيمي بوصف
هذا النهج هو النهج الصحيح للعمل الدعوي، وكلمة العمل الدعوي شفرة تعني العمل الحزبي. الرجل سرور أشاد بالأسلوب التنظيمي صوتا وصورة. وأنا صحيح يعني كانت معلوماتي قليلة، لكن أفهم العمل الجماعي من وقت مبكر. أفهم أنه مجموعة من الناس ساروا في طريق معين لتستثمرهم القيادة في أحسن صورة يخدم الدعوة الإسلامية، مو تقيدهم. كما رأينا قبل قليل، فمحمد سرور يرى أنه متسلسل من فكر وثقافة جماعة الإخوان، لكنه مضى خطوة مختلفة أو متقدمة في الطريق، نفس الطريق لكن من مسار آخر أو حارة مرور أخرى في الطريق. وكان من المعجبين بسرور في السعودية رجل من أشهر الرموز وهو الدكتور سفر الحوالي، ومثله تحدث بتلك الحفاوة عن جماعة الإخوان. أن حركة الإخوان التي قامت في المملكة بقيادة الشيخ عبد الكريم الدرويش رحمه الله، وأسسها في الهجر هنا، وحولت قلب جزيرة العرب هذه منطقة نجد ما حولتها من البادية والجفاء والغلظة إلى التدين والصلاح، بل إلى الجهاد فيما بعد، لها أثر في تكوين وإنشاء حركة الإخوان. وهذه حقيقة يعني حركة الإخوان المسلمين لما أنشاها الشيخ حسن البنا رحمه الله، هي قامت بتفاعل مع أفكار قبلها للشيخ رشيد رضا مثلا ولغيره، وتأثرت حركة الإخوان بالشيخ أبو الأعلى المودودي، وكذلك تأثر به كثير من الحركات الإسلامية، وهو أيضا تأثر بها واستفاد منها يعني. بينما في مصر حركة الإخوان ما أخذت طابع التجديد الفكري وطابع التشكيل والتنظير الحزبي الذي هو قريب من المجتمعات الديمقراطية في الغرب إلى حد ما. فهنا بيئة يعني حضارية متصلة بالغرب، يعني العالم الغربي يعني استهدف حركة الإخوان بالاسم لأسباب، يعني منها طبعا الوعي الذي كان لديهم، والحركات الأخرى أو دول أخرى ليس فيها شيء من الوعي أو قليل، ومنها الجهاد الذي كان في سيناء وفي وصل للمحتلين، ومنها أنها يعني انتصرت الإخوان في فلسطين، ولا تزال حركة مثلا حماس الآن وحركة الجهادية بشكل ما جزء أو امتداد لحركة الإخوان. ملاحظة سريعة، لا علاقة مثل ما ذكر الدكتور سفر، لا علاقة لما سمي بالإخوان إخوان السبلة في عهد الملك عبد العزيز بجماعة الإخوان التي أسسها حسن البنا. هذا سياق وذاك سياق، لا نعني أن نزكي هؤلاء على حساب هؤلاء، لكن نتكلم بشكل علمي. جماعة حسن البنا هي امتداد لجماعة جمال الدين الأفغاني وفكرة الجامعة الإسلامية التي أطلقها السلطان عبد الحميد، وكانت موجودة على أكثر من صيغة من ضمن صيغها الإخوان المسلمين. أما بالنسبة لحركة إخوان السبلة في داخل منطقة الجزيرة العربية فهي حركة محلية بحتة، بدأت وانتهت واندثرت في داخل وسط الجزيرة العربية للتنويه فقط. لكن على ذكر هؤلاء الرموز وبقرب أكثر، يخبرنا سلمان العودة عن ذاكرة تلك الأيام في المعهد العلمي مع الشيخ محمد سرور. طبعا هذا الأستاذ محمد سرور كان مدرسا أعتقد في مدينة حائل، ثم انتقل إلى منطقة القصيم وبالذات بريدة، ودرسنا في المرحلة المتوسطة في الأولى والثانية متوسط. ما قد يكون من الطريف أنه كان يدرس مادة الحساب، ولكنه كان يحمل بلا شك فكرا وهما. انتقل بعدها إلى منطقة الأحساء، ثم بعد ذلك انتقل إلى ربما الكويت لفترة معينة، وأخيرا استقر به المقام في لندن يكتب في مجلة المجتمع. ولا زلت أذكر أن الأستاذ درسنا كما قلت لك، هو واحد من ضمن يمكن 50-60 مدرسا كانوا في المعهد العلمي. أنا أيضا واحد من ضمن آلاف الطلاب الذين درسوا على يديه مادة الحساب. لكنني أذكر وأنت تطرح السؤال يعني أنه كان يأتينا بكتاب يأتي معه، وهو سيشرح الجمع والطرح والقسم، لكنه كان يأتي بكتاب زاد المعاد، وتلك كانت بداية تعرفي على هذا الكتاب الجميل لابن القيم. رأيته وذهبت واشتريته، وهو لا يزال يعني من أهم الكتب التي الموجودة في مكتبتي، وقرأته عدة مرات.